سواء عسلامة مرة أخرى. دونك نبدو بازل نبدو في النافبار بالفوتو مع بعضهم بور لو مومون، من بعد بيناتهم باش نحطو لي سيكسيون الكل. دونك نرجعو لهنا. بون البادي نحوه تو منسحقوش بور لو مومون بيان الحكاية هاذيك. دونك كيما تشوف في الديزاين عندنا لي بوطون هنا وبيا النافبار والفوتر عندهم بريسك نفس الكولير. بون الفوتر مش نفس الكولير دارك شوية، أما لهنا باريزومبل بويسك عندنا بليزيور كولير معناتها الكولير هذا نسموه بون جينيرالمون في الديزاين بيه في الديفلوبمون ويب سيت نتاعك ماذا بيك يكون عندك كولير بريمير يعني هذاك البرينسيبال كولير برينسيبال، يكون ثم كولير آخر باريزومبل وبيه دو كولير آخرين يكونو سيكوندير. دونك هنا حسب أي واحد كي يدخل السيت هذا أول كولير يكون أتراكتيف يعني باش يجذب انتباهه هو الروج. دونك الآخر الكولير الثاني سكندري هو الجون. دونك نجمو في ال HTML وفي CSS نتاعنا نعمل كلاس نسموه بيجي برايمري. دونك نعطوه باك جراوند جيز 33 سو لهنا سيبوزون تلقى عندك سيكسيون باغ اكزومبل نجو هنا باش نعملو أول حاجة عندنا نجيب دوت باغ اكزومبل منيو منيو سو لهنا نجمو كيما حكينا نجمو في الجيب هذا نعطوه أكثر من كلاس. دونك نعطوه بيجي برايمري اللي هو عملنا لهنا الباك جراوند باش يكون روج، الكلر اللي هو كولير تاع التكست باش تكون وايت أبيض. دونك لهنا كي نعملو كي نحطو منيو حطينا بيجي برايمري الباك جراوند نتاعها باش تكون روج، التكست باش يكون كولير نتاعو وايت أبيض، وباش يحط لي ستيل باش نحطوه في الكلاس منيو هذا. سو نجو لهنا نحطو نزيدو كلاس منيو نتاعنا نعملو باغ اكزومبل توب زيرو يعني النافبار كيما شفتو هنا باش يكون فيكسي اون توب يعني جينيرالمون اللي نافبار يا اما يكون سكرولابل معناتها يطلعو مع الباج نتاعك والا يكون فيكسي اون توب وتسكرولي الباقي نتاع الباج. دونك باش تعملو تخليه فيكسي اون توب دونك تعمل توب زيرو ليفت زيرو رايت زيرو بوزيشن فيكسد. هنا معطينيش بهاي هنا نعطو ويد 100% هو ديجا بون 100% الويد هو بيان هو ديجا توب ليفت رايت باش يبقى باش ياخذ يعني الويد نتاع ليكرون تاعك. دونك هادي نجمو نحو مش لازم نستعملوه. دونك الهاي نعطوه 65 بكسل ونجو نعملو ريفريش للباج تاعنا كيما شفت هذا هو النافبار تاعنا. سو هنا نحطولو 55 باهي بيا 50 اوكي. سو لهنا فصل بعد الجيب تاع المنيو نعملو جيب واحد آخر باش نحط فيه لورين باراجراف هادي لورين باش تعاود برشا مرات. هنا نعملو كوبي كولي سوفيارد مازلت موصلتش. اوكي كيما تشوف هنا كي نسكرول الباج نتاعنا اما كيما تشوفو عندنا الكونتين تاع الجيب هذا باش يكون يعني باش يبدا من زيرو بيسك النافبار تاعنا عملناه فيكسد اون توب. سي بوغ خلينا نحول فيكسي اون توب هذا فيكسد كيما شفتو الباج تاعنا. باهي ثم سباس كيما شفتو هنا عندنا سباس هذيك اللي هو البودي مارجن زيرو. سو كيما شفتو هنا باش يولي سكرول مع بعض. دونك كي نرجع فيكسي اما الكتيبة هذه باش تولي هي في الزيرو تبدا من الزيرو نتاع الباج من التوب تاع زيرو الباج. دونك هنا باش نعملو نجو للبارتي هذه الجيب الثاني باش نعملو بمعنى حنا متوجيست على نعمل مارجن فور اكزامبل توب
50 بكسل، نفس الهي نتاع النظارة نتاعنا نتاع المنيو 50 بكسل. دونك 50 بكسل لهنا باش تولي تبدا من بعد، باش تولي تاخد مارجن من التوب 50 بكسل وتبدا من هنا. دونك كيما شفت راني رجعت لهنا لوريان بديت نروح فوالا كونتيني هذا من بعد باش نحو جيست تو جيست باش نوريكم كيفاش النظارة نتاعنا بقى فيكسي اون توب. دونك من بعد عندنا المنيو هاي تسكروه بور لو مومون خلوه على جنب. بالنسبة للمنيو نتاعنا شحالنا فيها؟ عندنا فيها نشوف ديزاين بها هذه التيم تاع الديزاين. دونك المنيو نتاعنا هذا النظام نتاعنا باش تكون فيه تيتر على اليسار. دونك لهنا باش يكون تيتر على اليسار، باش تكون عندنا مني على اليمين. اش معناها على اليمين؟ مني على اليمين معناتها هذه عبارة إليمون كامل وحده، وهذا إليمون. دونك بالنسبة للتيتر باش نعملو هاش اكزومبل هاش ان دوت ناف تايتل لازم نسمو اني كلاب. بالنسبة للمنيو نتاعنا جينيرالمون نستعملو ال ال اصل ال باش نحطو ال اي، وال اي هذه باش نحطو الياء مش باش نحط شي بور لو مومون. من بعد نشوف باش نحط ثاني كلمة بالضبط. نحط فور اكزامبل هوم وي هذه كاملة هاك home services products act as. باش نزيدو واحدة أخرى لهنا اللي هي باش تنزل باج واحدة أخرى for example products. ديجا عملنا products مش لازم هنا. كي نعمل فلاش كيما شفتو لهنا أول حاجة لهنا عندنا جو الكل في بعضها. خلينا نتو نحو الكونتيني بتاع هادي منعرفش نصحابو باش نشوف جيست الكونتيني بتاع النظار كيفاش يجي. به ال اي الهاش ا جينيرالمون هو اللي يدرس من الهاش ا حتى الهاش 6 توجور عندهم مارجن. دونك باش نرجعو لعدة كلاب تكون في الوسط وبي عنا عاملين يا اما المنيو هادي نعملو اللاين هاي 50 بكسل معناتها اللينيا نتاع باش تجي في الأخبار. هذا الوتير نتاع اللينيا هو 50 بكسل. سوفغارد شفتها هبطت زاد بشوي. دونك باش نعمل منيو وبيان نحب ديجا عطيناه الكلاس اسمه تايتل مارجن 0. رجعت هنا باهي كيما شفت زاد لين تكليب على اليسار بس كي تكتب 0. دونك لهنا باش نعمل المنيو عندها بادينغ كيما حكينا 0 50 بكسل. 0 هي التوب والبوتوم بيسك انا عطيناه اللاين هي 50 بكسل دونك متسحقوش بادينغ. وعلى اليمين باش تكون عندنا 50 بكسل بادينغ وعلى اليسار 50 بكسل بادينغ. مي قبل ما نشوفو هاد بون صافا مليح نصوركم فهمتو الحكاية كيما شفتو هنا. باهي او ميم طون اش حكينا عندنا المنيو عندنا هذه النظارة نتاعنا هي دو زيليمون هاكا ولا. دونك باش نحطوهم في نفس اللينيا نحطوهم في نفس اللينيا لازمنا نعطوه display flex direction row نجيو في نفس اللينيا كيما شفنا كي عندنا بوار في لون مظهرتش خاطر عطيت تكست color وايت باش تحطو بيناتهم سباس يعني كيما شفتو في الديزاين تاعنا المني هذا على اليسار المني هذا على اليمين
أو اللوجو على اليمين. دونك لهنا باش نعطوه justify content space between. واضح space between يعني سيبوزو عندنا 3 حاجات، عندنا 3 زيليمون في الجيب هذا، باش يعطينا سباس بين هذه وهذه وهذه إيجو، عطينا سباس بيناتهم من هنا ومن هنا نفس السباس. عندنا زوز سباس شكون بيناتهم سباس زوز، يعني نحط واحد على اليمين والأخرى على اليسار. سيبوزا لي لي فالير تاع البروبرتيز جاستيفاي كونتنت عندنا زاد الراوند. الراوند اش معناتها ليليمون هذا باش يجبد لهنا وليليمون هذا باش يجبد لهنا. دونك السباس على اليمين وعلى اليسار تاع ليليمون هذا، السباس على اليمين واليسار تاع ليليمون هذا باش يكونو إيجو. دونك احنا تو نستحقو جاستيفاي كونتنت سبيس بتوين. كي نرجع هنا ونعمل فلاش كيما شفتو هنا كيما المنيو تاعنا تاع اليسار على اليمين. دونك المنيو هذه نفس الحكاية كيما شفتو نتا لهنا عملنا justify content display flex direction row طبقناها على المنيو. تو باش نعاودو نطبقوها على ال EL. بويسك لهنا كي نعملو نجم ال EL تنادي عليها تعطيه كلاس وتنادي عليها، وإلا تنادي عليها بالمنيو ومنيو EL. واضح. معناتها عبارة كالشمع، معناتها بعض النافيغاتور باش يجي يشوف المنيو تحت المنيو EL. دونك لي ستيل اللي باش يجو لهنا باش يطبق جيست على EL اللي هي تحت المنيو. معناتها كي تجي لهنا تعمل EL واحدة أخرى ميطبقش على الستيل هذاك. هذي باش نعطوها display flex direction row save. شوف الفين تاعها. دونك باش نحو لي بوان نعملو ستايل none نحو لي بوان تاعنا باهي باش نبعدهم شوية على بعضهم. دونك نفس الحكاية ومنيو بوان EL بوان LA بيان EL ديريكتومون هادي خاطر دي زيليمون تاع HTML ماهمش دي كلاس. هنا باش نعطو مارجن 0 في التوب، وعندنا بار اكزومبل 10 في الليفت 0 توب و بوتوم و 10 بيكسل ليفت و 10 بيكسل رايت. هاك نبعدو على بعضهم. هذه لاين هي نتاع مش 50 بيكسل هكاك. هاش ان منيو هاش ان لاين هي 50 بيكسل. هاش ان عطينا 50 بيكسل هي نتاع اللاين هي نتاع هذه بعدا جات نص نيكل. لي ستايل نون اوكي كيما تشوفو هنا كاين عندنا المنيو EL LEA. دونك باش ناخدو كالعادة ستايل نتاعنا منيو EL LEA. هنا تكست ديكوريشن نان. اش يعمل تكست ديكوريشن نان؟ لي لين اللي كيما تشوفو مسطرين التيتر نتاعنا هي لي لين تاعنا. دونك باش نمحولهم لي لين اللي تحتهم السطر اللي تحتهم. دونك نعمل تكست ديكوريشن نان. حاجة أخرى فونت سايز. فونت سايز هي الطاي نتاع الكتيبة نتاعنا نعطوه بار اكزومبل 22 بيكسل. ياسر 22 بيكسل نعطوه 18 صغير. حاجة أخرى ماهيش ليزيبل كولير بلو. دونك كالر نعطوه وايت. باهي حاجة أخرى كيت عندنا حكاية نتاع هوفر اور فوكس. شنيا الرول نتاعها؟ الهوفر اللي هو وقت الكرسور نتاعنا يجي فوق اليد نتاعنا، والفوكس هي كي تكليك عليها. دونك باش نعطيهم ستيل هنا. دونك نعمل هوفر بيان فوكس
دونك نعطوهم color for example yellow for example كيما هكا كيما جبنا هكا تويست والجون كيف فوكس تكليك عليها تبقى صفرا تكليك لبرا من تنحى ولا كي تعمل هوفر معناتها الكرسور يجي فوق اليا نتاعك باش تولي صفرا. دونك لهنا باش تولي نجمو كيما تشوفو كي تعمل هوفر الكرسور يجي فوق الكتيبة ديريكتومون معناتها تتبدل الكولير نتاعها. سيبوزون نحبو نعطوه وقت معناتها شونجمون تاع الكولير من الوايت للجون باش ياخذ باغ اكزومبل نص سكوند بيا 1 سكوند حاجة كيفاك. دونك هنا باش نعمل ترانزيشن 0.8 سكوند باغ اكزومبل باش هكا تاخذ وقت باش تبدل الكولير نتاعها. سيبوزون باش نكبرو فيها شوية 4 سكوند شوفو تاخذ وقت 4 سكوند باش تبدل من الأبيض للأصفر وإلى العكس كي تخرج كيف تاخذ وقت باش تبدل. دونك يستحسن 4 سكوند ياسر 0.8 أو بيان ديريكتومون 0.8 كيما هكا. بيه كيما تشوفو هنا تبدل صغرى ترجع اكسيتيرا. باهي هذا بالنسبة للنظار نتاعنا. دونك من بعد نجيبو في اللي نتاعنا باش يهزولو بيها products services. اوكي خلونا نعملو دو باج اخرين سيف الويب ديف مع HTML نسموهم products مع HTML. كليك مرتين هنا ولا وبيا فايل نيو وبيا كنترول ان هذيك كيف سيف services HTML. دونك هنا كي نعمل HTML5 services هذي يسكنوا مع بعضهم هو products و services. هنا في المنيو نتاع السيرفيس هذي باش نعطيهم ديريكتومون service.html products.html. دونك نكليك على services ديريكتومون تنزل our services products تنزل our products. بالنسبة للكونتاكت ادز من بعد باش كليك عليها باش ترجع بينا الطابلين ديريكتومون في نفس الباج يعني تجي السيكسيون تاع الكونتاكت الفورميلير تاع الكونتاكت ولا هون باغ اكزومبل ترجع بينا البارتي الأولى بكل اللي هي باندينغ يعني هذي هذي كونتاكت كي تكليك عليها طابت بينا ديريكتومون لهنا كونتاكت ادز والهوم باش ترجع بينا لهنا الفوق والبرودكتس كيما شفتو تو برودكتس وبيا سيرفيسز تنزل الباج نتاعها. هذا بالنسبة للأخبار نورمالمون كل شي يعني ايزي سير على الآخر. نتعدى البارتي الأخرى. يلا نشوفكم في فيديو جاي.